السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين شاهدنا تصريحات تاع بوطاجين، يعني بوطاجين مومن ايت قاسي. هذو يريدون يعني مواصلة في تفريق فرق تسود. يعني كيفاش يتكلموا كيلعبوها، يتكلموا على جمال بالماضي وهما يعني يواصلوا في ذيك الكراهية اللي زرعوها باسم مدرب. انا تبان لي بلي بريء منكم، بصح نتوما ما راكمش باغيين تطلقوا هذا المدرب، دايرينه مظلة تخدموا به. يعني نتوما تجبدوه من بعد يجي لكم راكم تجبدوا في جمال بالماضي. يا ودي نتوما راكم تظلوا تجبدوا فيها، ما كاش نتوما راكم تظلوا تجبدوا فيها. والله لا نتوما راكم تظلوا، نتوما بس نتوما سبابه. نتوما هذا مراد بوطمين، قلت لك بوطاجين بوطمين، هذا مومن ايت قاسي، هذوك اللي جراو، هذوك اللي يتنابحوا كيما هذيك الجروه، هذيك زوجة قصامه، يعني هذاك المهرج، هذاك المهرج ماشي كان يقول لكم ما تروحش تشكي انت ما عندك شخصية. واو لله ذاك المهرج قال له جمال بالماضي كون ما تروحش تشكي بالجزائر انت ما عندكش شخصية باش توصل واحد تقول له كون ما تشكيش ببلادك ما عندك شخصية. وهذا جمال بالماضي ما راح شكا تما، هذا كيتبان له واو لا. زيد هذاك مسيلمة الكذاب، ادي دراهمك ما تخليهم لهمش، روح اشكي بيهم، روح منا. ومن بعد يخرج لك لا جمال بالماضي ما يشكيش. يا ودي انتم تخدموا بها ومن بعد تعاودوا تخدموا بها، انتم ساهموا رواحكم، انتم اللي ضريتوه. يعني كذب في كذب. انتم اللي خليتو كيما الناس تهدر يقول لك هاو جمال بالماضي علاه راه حابس، هاو جمال. انتم كنتو تقولوا باللي تخيلوا جمال بالماضي وخر من l'équipe nationale، تخيلوا يعني اموال، يعني سيميات تاع الدراهم يعطوهم له، تخيلوا من وتخيلوا من وتخيلوا من الاف تاع الناس اللي كشفوا له شحال كان يدي 278 الف اورو في الاولى، ومن بعد نقصوها له 208 الف اورو في الزوجة تاع دون اهداف، يعني حقق الحلم تاعو برك، يعني 208 الاف اورو غير باش يحقق الاحلام، بلا امتيازات بلا تربصات بلا دراهم تاع اللي يجي هنايا عنده 10 ملايين في النهار جزائرية وعنده من حنا راه يسال عليه، مشي انا عطيتهم له اللي سنياو له، هما اللي عيطوا لهم روح انت على سنيت كيما هكا، روح انت على سنيت له كيما هكا، ماشي هو يعيطوا له، même هو ما يعيطولوش، يعيطوا لي روح تروح ال contrat شكون اللي قال لك سنية وكي سنيت وعلاه سنيت، normalement هما. هذا بوطمين وهذا هذو الناس هذو مازالوا يبغوا يلعبوا باسمه، يلعبوا باسمه pion، دايرينه pion، تاك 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 roi يقلبوها، هي دخلت ال roi. يا ودي هذا المدرب كمل وعمره لا يولي الجزائر، c'est bon ça y est، مثلو مثل المدربين اللي فاتوا ça y est. كرمالي خلد فيها، ها كرمالي فانيك مسكين جاب deux coupes الجزائر، coupe d'Afrique، coupe afro اسيوية، ومن بعد 2002 في 92 فشل premier tour تاع الاخر، هي وجا normal حط اقاله تاعو. عندك من مؤسسين منتخب الفريق الوطني الجزائري 58، مجاهد مؤسس المنتخب، من مؤسسي المنتخب الوطني الجزائري. هيا وكيف فشل؟ قالوا له توقع على خير. كمال لموي اللي ما تعرفوش كاع وما تجبدوش عليه، كمال لموي فانيك مشى لهنا match nul، هنا match barrage مع مصر، هنا match nul في عنابه 0-0، ما كملش، روح جابو كرمالي دبدب، كنا غادي نفوتو. واو لا انتم جايبين ها 15 المنتخب، ها 15 وين رفض 15 عرض من مختلف القارات لاسباب بقاء يعني بالماضي بعيد عن التدريب. يعني بركة هو ما لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يجعل يسيب منتخب ويكاليفي معاه ال coupe du monde، ولا يروح يلعب مع كاش نادي coupe du monde ويجيبها. والله غير باش نتوما تريحوا ça y est بزاف على بالكم، والله لا بزاف. الناس دارت مقارنة ست مباريات تاع جمال بالماضي، ست مباريات تاع فلاديمير. هذه خرجوا الناس قالوا كلهم يا ودي انتوما كنتوا 5 سنين كنتوا تقارنوا به مع ليكاز، ليكاز ما دار والو، ليكاز ما دار والو. 5 سنين مع ثلاثة تاع les matchs ولا أربعة تاع les matchs، 5 سنين مع عامين تاع غوركيف. 5 سنين مع 3 سنين تاع كيسموه يا ربي فايد. انتم كنتو تقارنوا، انتم والله لا انتم سبابه، قسما بالله لا انتم سبابه. هي خدماته يعني خدماته باللي كيبان قدام الصحافة تبان باللي راه متحكم في المجموعه. هو المجموعة مسكين كانت هربت له، كانت هربت له مجموعه، كانت هربت له. لو كان تعرفوا واش صرا في سبتمبر 2022، واه 2022 سبتمبر هنا في وهران، والله لا تامنوا ريسانكم كاع، والله ما تامنوا ريسانكم. يعني وين قال لك هذا بوطمين هذا، وين قال لهم بالماضي تلقى 15 عرض لتدريب ما بين أندية ومنتخبات إلى حد الآن منذ نهاية قصته مع المنتخب الوطني الجزائري. 15 عرض التي تلقاها الناخب الوطني السابق توزعت ما بين أندية ومنتخبات من قارة إفريقية وآسيا وأوروبا وبلدان عربية كالسعودية والإمارات وقطر. حنا قلنا شكون هما في طول الأندية، في طول هما يردوا عليكم كيما راني قلتوا لنا تاع تونس، ردوا تاع تونس قال لك لا، قلتوا لنا l'équipe فلانيه لا، وين راه؟ انت بوطمين مشي قلت لنا باللي صاي جابها بالماضي بيروح يسني مع équipe بيلعب coupe d'Europe، واه ولا الناس راحوا قال لك طليان، واحد يقول لك الالمان، واحد يقول لك منا، واحد يقول لك بعد ما كان والو. بوطمين ريح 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 ريح، خاطش نتوما اللي هلكتوه على بالك. malgré بالك هو عجباتو، هو كانت عجباتو كيما كان عاجبها موسى هذاك كيسموه هذاك حتى تاع الماتش يتعاود، كان عجباتو تاع مشاكره، عجباتو هذيك زوجة قاسامة، كانت عجباتو. يعني وين نيغوصا بها مرتاح، الناس في الفيفا يطبلوا ويلبسوا، وين نيغوسي لهنا. هذه هي بالك كانت عجباته، بصح ما تخرجاش، ما خرجاتوش من بعد، ما خرجاتهاش هذه القضية هذه. على اللي نقول لكم يا ودي ريحوا في بلايصكم وخلوا الناس تخدم، مدرب راه يخدم. هذه هي ما خاطش علاه ما نتوما شوبير هضر لنا على بالعمري. ها بالعمري هضرنا عليه، بالعمري على ما يقعدش هنا يبرد هنا ياكل عبنا في الحر، اش عب هنايا. بالعمري شادها العراق، العراق ما كاش يروك صوالح، ما كاش. كاين لعاب نهار الماتش تاع match barrage هنا مع الكاميرون، واحد يلعب في l'axe، يلعب في المحور الدفاع، والله لا دخل ذراع، والله لا دخل ذراع نلعب. وهذوك اللعابه كي ربحنا في الكاميرون وجاو لهنا، وين كان تنظيم وكان ما كاش انضباط وتركيز، ما كان كاين والو، والله حيا ما كان. ربحنا بالجمعة، السبت صباح تقلقنا، جينا نجرو لهنا بالسبت، السبت والحد والاثنين يا ودي الهولة واطع رايحين جايين ولا واحد يسني هنايا، واحد يسني هنايا، واحد يسني هنا، واحد طالع في chambre يقارع بالهي بيطو يدخلوا عنده، واحد مدخل، واحد مخرج. يا ودي شاصرة يا شاصرة شاصرة. صح الإعلام كان داس، كان محوط، الإعلام كان محوط، ها كانوا كاع يبردوا، كاع يبردوا، كاع ياكلوا. الإعلام كاين واحد الإعلامي واحد المراسلين كلش، تاع نهار اللي مركب بالرحمة البند في أوغندا، داك السمين داك المراسل هذاك تاع النهار ضرب بالحديدة ودار ما فرحش، هذا كان هذاك المعجون بوي، كانوا يبوظوا القوطي تاع ال confiture، القوطي تاع ال confiture تعرفوه، كانوا يموتوا عليه، هاد القوطي تاع ال confiture يبكوا عليه، يبكوا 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 يبكوا، كانوا يبكوا على القوطي تاع ال confiture، أولا ولا كانوا يبكوا عليه مساكن، هذا يموتوا على هذا القوطي، يموتوا على القوطي، كانوا يبغوا المشماش، والله لا كانوا يموتوا على المشماش مساكن، مربى المشماش، ال confiture، المعجون، يموتوا عليه. Nationale نتوما. مساكين تعجبوني عباكم، surtout مين يسلكوا هكا فرحانين. والله ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بالجديد. اللي مشي abonné يابوني معنا.